يا تاريخ الاول مرة راح اسوي بوابة Nether. طبعا بالفيديو اللي قبله جمعتوا هاي، هسه حان وقت الجد. الجد الجد. الله اكبر، اشهد يا تاريخ، اول مرة يوسف راح يشغل بوابة ال Nether. اشهد يا تاريخ، الله اكبر. ان شاء الله الفيديو الجاي راح قبل لل Nether، وراح نروح نسوي القلعة. يعني طفرنا طفرة من ثالث حلقة جبنا بوابة ال Nether. شباب انقطع ذاك الفيديو، احنا ما نريد نسوي شي، احنا حلقتنا كيفك diamond. like اشتراك. اول مرة انا صح كنت العب Minecraft، بس قبل كنت العبها. انا هسه اريد اروح لل Nether، اريد اروح القلعة، اريد اجيب لي saddle واختار الحصان زين واسوي له من درع هم القاها وحبل واسوي له حظيرة الفيديو الجاي. والمو الورا نطب لل Nether، يعني اجي ما اجينا سوف نطب لل Nether. طبت لل Nether يا شباب. اشهد يا ترى صح انا كنت العب Minecraft قبل، بس كنت لا اسوي game mode واظل ابني بيوت. لا تريدون تشوفون تصاميم العجيبة نفس هذا البيت قولوا لي، بس انا اسوي لكم موارد احسن، انا اجيب سويتها بالموارد المتوفرة. سوى قلعات اني هاي، لا تريدون بالفيديو الجاي راح اسوي لكم قلعة. كتبوا بس سووا قلعة، سووا قلعة، او انا بالفيديو الجاي راح اسوي قلعة. وين اسويها شباب؟ المهم حددوا لي مكان. شباب انا اقول اسويها، شوف باب من ورا يوديني شوية، نمشي نبي نصير هيك، نبي نسوي قلعة هناك، قلعة دار الأمارة. المهم شباب خلينا نظل نطلع. لا لا خاب اشهد، انا اغلفها، خلنا اغلفها، خاب واحد اغلفها شباب. لا لا اوكي ما اصير اغلفها. الله اكبر، الأول مرة راح اختم ماينكرافت وبحياتي، الأول مرة راح اختم ماينكرافت ان شاء الله وبإذن الله. راح اختم ماينكرافت، راح اختم ماينكرافت، راح اختم ماينكرافت اول مرة. المهم هي يجوز نسوي بعد سلسلة غيرها، مو غير هاي السلسلة، بس مو هسه، شوف لعبة جديدة. فشباب bye، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة.